ما عودناكم بصباح الخير يا عرب، مكملين بالتغطيات الحصرية لبرنامج The Voice Kids، والليلة نحن على موعد مع الجولة الثانية من مرحلة المواجهة مع أحلى الأصوات وأقوى المدربين. شامي، بالتدريبات أنت والأطفال، عشو أكثر شيء لفت نظر الأطفال؟ لفت نظر الأطفال إنه هاي اللي نحن عم نعيشها هلا هي مرحلة من حياتهم، هن بعدهم صغار، ربحوا أم خسروا هن عن جد ربحوا، لأنه عم بيوقفوا على شاشات الMBC قدام عشرات الملايين من الوطن العربي. هذا بحد ذاته انتصار ونجاح. ويفهموا إنه يآمنوا بحالهم لأنه مشوارهم الفني كتير طويل بعد. وإذا بدك تختار أغنية من أغانيك لتكون بمرحلة المواجهة، أي أغنية بتختار؟ والله صراحة، إذا بدي أشوف طاقات الصوت بختار دكتور، قرارها صعب شوي وجوابها حلو، وسميتك سما.